سنان الله ربك، بدلت السبحة؟ اي عمي نوري بدلتها، وهذه موديل جديد وحلو. والله كلش حلوة، بالعافية عليك. تخبر عن قريب هاي هم راح تنكسر. وليش تنكسر يابا؟ ايش مدريني، هيك انا احس. ها استاذ نوري كافي عاد، هاي 100 مرة اقول لكم طلعوا من هالمكتب. شنو يعني اروح للشرطة؟ اقول لك استاذ مظهر، عندنا عقد وبيدينا، لا تظل يوميا انت تحكي هالحكي، واذا تظل هيك يوميا ناطنا ترى روح للشرطة. يا شرطه هاي عمو نوري، ما يحتاج الشرطة، مو كل شيء نرجع بيه للشرطة. انا عندي حل، هاي ام الياي مرات بيها فايده. شرشبيل. لفل. اقعد ابني، اقعد بمكانك لا تسوي هيك. ابني عيني فدوى لقلبك، اقعد، بعدين يحسبوا علينا رجال وتموت على السجن هيك ببلاش لا سامح الله. دقيقة يابا، انتوا ايش تحجون؟ لا تحجون على عمي مهضر، هذا عمي مهضر الملك. عمي مهضر تعال يمي تعال، أنا أعزمك على أطيب وأحسن شاي بالعالم. أنا ما أريد من عندكم لا شاي ولا شيء. سنان هذا يشرب دمنا، شو يسوي بالشاي؟ ما تقول لي؟ اسكت بالله استاذ محمد، تعال عمي مهضر تعال، تعال اقعد هنا، أنا هسه أجيب لك شاي معدل. يلا ترن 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 ترن. ولك سنان الله ياخذك ان شاء الله، هذا الاثول يريد يهدم المكتب على روسنا وانت دا تسوي له شاي. ما تفهمني ايش بيك؟ شنو تخبلت انت سنان؟ سنان انت عقلك براسك؟ ها يابا شوف شلونه شاي عمي مهضر، مثل دم الغزال لو لا؟ وهسه هم اطلع دمك واخليه بالقوري واسوي شاي دم سنان. ولكم بابا بس صبروا دقيقة، يعني لهالدرجة اني غبي حتى اسوي شاي الواحد يريد يهدم مكتبنا على روسنا؟ معقولة اني اريد افيده على حساب مضرتنا؟ إيه؟ ولكم لا بابا، اني دا اسوي لعبه على عمي مهضر، لعبه. وشنو هاي اللعبة هاي؟ لعبه اسمها الفخ، نا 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 نا، لعبه حلوة، شوفوا ايش راح اسوي. شنو هاي؟ تطلعها عاد ولا تطلعها، خلينا نشوفها شنو هاي. هذا العلاج اللي تشوفوه قدامكم أنا أحطه بالشاي مال عمتي لما تقوم تلغي هواية وأريد أسكتها، يعني عبارة عن حبوب منوم، يعني بكل بساطة أستاذ مظهر راح يصير سطحي. يخليها كلها، فرغها فرغها. إيه؟ ما يصير كلها، بس نخلي وحدة ثانية. والله أنت تخوف سنان. ايش قد كلاوتشي انت؟ كلاوتشي ويا اللي يستاهل. عمي مهضر من يشرب هذا الشاي راح ينام مثل الاطفال. هلا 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 هلا. ترن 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 ترن، جبت لك ارقى شاي عمي مهضر. مو قلت لك اني ما اريد شايكم؟ لوقي. لا عمي مهضر هذا شلون حكي؟ ترى اذا ما تشربه راح نطيل احد. اف اف، ما اريد شايكم المعفن. لا تقول على شاينا معفن لك، هاي نعمه، نعمه هاي، راح تنزول ترى، ايش تصير؟ اصلا انت حتى اذا ما شربت شاي انت هيك اعوج من قاعد. يلا بالعافية. يلا حمودي ساعدني شوية، يلا عمي يلا اشرب اشرب اشرب. بالعافية شيخ شبيل، بعد شو تريد؟ يلا اشربها. يلا بس هاي، يلا بس هاي، اشربها اشربها. لا اله الا الله، هاي شنو انقلبتوا على غفلة؟ ايش انتوا تكرهون الرجال؟ ايش عجب؟ اشو على غفلة قمتوا تحبوه تموتون عليه؟ لا عمي نوري هذا شلون حكي؟ احنا نموت على عمي مهضر، هو قدوتنا، هو حبيبنا، احنا كنا معجبيه اكثر من اهله وقرايبه نحبه، احنا ال fans مالته، مو هالشكل بابا؟ هلا هلا. عين اخوان، انا اعرف الشاي يطير النوم، اشو شايكم خلاني انعس. صدق؟ نام نام عمي مهضر نام، باكر تنمو وتكبر، نام نام حبيبي. اخويا هذا نام على كتفي. سنان ما مرتاح لكم انتم، ايش سويتوا بيه؟ ها؟ عمي نوري سنان خلى حبوب منومه بالشاي مال استاذ مطر حتى يسكت وينام. صدق تحجون شباب؟ يا معودين لي يروح يصير بيه شيء لا سامح الله يروح بيها. ابد ابد كل شيء ما يصير عليه. يلا ابو شهاب ساعدني خلينا نشيل عمي مهضر. يلا حبيبنا عمي مهضر يلا قوم للبيت قبل مو بالزبل. طبعا عمي نوري هسه راح قبل نوديه للبيت، راسا نوديه على بيته لا تخاف. يلا نام نام الولد نام.